مرحبا بمشاهدي قناة أم هشام للإعلانات العقارية بمدينة سلا الرباط والنواحي. جبنا لكم شقة ممتازة للبيع، وكنتمنى لكم بداية أسبوع مليئة بالفرح والسرور إن شاء الله، وسنة أمازيغية جديدة سعيدة على كل المغاربة بإذن الله. جبنا لكم شقة ممتازة كما قلت لكم، مصلوحة نقية، الواجهة ديالها رباطية، ال métrage ديالها 58 متر، جات في إقامة الضحى العيايدة خوتي، كتطل على ال terrain العيايدة خوتي ديال la base، زائد أنها قريبة للطريق، قريبة لجميع المرافق الضرورية اللي كنحتاجو في حياتنا اليومية، والمساحة ديالها جميلة ما شاء الله. كما كتشوفوا اخوتي كتكون لينا من couloir، كندخلوا مع الباب كنلقاو ال couloir هو هذا، زائد اخوتي صالون، جوج ديال الغرف، مطبخ وحمام ودوش اكرمكم الله وعزكم دائما. زائد اخوتي الاصلاح ديالها زوين ما شاء الله، يعني اللي غيدخل لهاد الشقة او اللي غتكتب ليه غيدخل، عفوا غيدخل غيسكن، يعني ما عندهم ما يزيد ما عندهم ما ينقص. زائد انها كتكون لينا من هاد ال séjour كي كتشوفوا جاية فيه جليسه زوينة ما شاء الله، وتقدر تجي فيه حتى salle à manger ديال الاكل. زائد اخوتي كاين هاد البليصه هذه مخصصة للاحذيه، خزانه الاحذية. زائد اخوتي الواجهة كنأكد عليها واجهه رباطيه، ال métrage 58 متر، جات في الضحى ديال la base العيايده، جات اخوتي في الطابق الرابع، جات في الطبقة الرابعة ما شاء الله اللهم بارك، مضويه مشمسه منها للسطح ما شاء الله اللهم بارك. المطبخ كما كتشوفوا فيه بلاكارات في الحيط ديال الالومنيوم مصايبين مزلجه، ال potager زوين داير، زائد بلاصة آلات الغسيل الملابس والثلاجه وبلاصه الفران والنافذه، يعني مهويه ما شاء الله اللهم بارك. والبلاكار الثاني الفوق والبلاكار الثالث لتحت. زائد اخوتي الغرف كاين جوج ديال الغرف، شوفوا تبارك الله المطبخ ما شاء الله اللهم بارك فيه النافذة. زائد اخوتي الغرف كما قلت لكم كاين بلاكار في الحيط في الاولى، بيت غرفة النوم الاولى حتى هي فيها الغرفة ديال فيها عفوا فيها بلاكار في الحيط. شوفوا اخوتي ها انتم النافذة كيبان لكم الطريق، يعني قريبه للطاكسيات قريبه لكلشي. وزيدون هذا الحي هذا مجهز اخوتي. الثمن البيع ديال صاحبه الشقة كطلب فيها 36 مليون، دائما الثمن اخوتي قابل للتفاوض وقابل للنقاش. كما كتشوفوا اخوتي الواجهة الرباطيه تبارك الله الشمس داخله، الشميشه كتسلم عليكم. شوفوا البلاكار اخوتي الالومنيوم ماريوت الحيط بالالومنيوم جا زوين راقي ما شاء الله، الناموسيه تبارك الله صلاع بين النافذة كلشي تبارك الله زوين. زائد اخوتي شوفوا تبارك الله هي كتطلع على الطريق، يعني الواجهة ديالها زوينة ما شاء الله اللهم بارك. زائد الحي هادئ ما شاء الله، كما كنأكد انه قريب لجميع المرافق الضرورية اللي كنحتاجو في حياتنا اليومية. المرحاض اعزكم الله واكرمكم دائما، الدوش هذا ما شاء الله اللهم بارك مزلج من السقف الحيوط ما شاء الله، كاين المجرى كلشي تبارك الله زوين، المرحاض ودوش يعني مع بعضياتهم. شوفوا تبارك الله صلاح بالزليج لافابو المرآة كلشي تبارك الله زوين ما شاء الله اللهم بارك. وبلاصه ديال الاستحمام كما كتشوفوا، يعني كلشي معاود فيها اخوتي، كتلاحظوا انها راه معاود فيها بزاف د الحوايج. زائد اخوتي الغرفة الثانية كما كتشوفوا هاشميته كتسلم عليكم وتبارك الله هاز اربعة الحوف وقيله، اربعة الحوف هاز اربعة الحوف هاز تبارك الله العظيم النافذة تبارك الله العظيم دايرين في هذه الغرفة جليسه. اللي عجبته هاد الشقة اخوتي تواصل معنا مباشرة عبر الرقم اللي غنخليه لكم في صندوق الوصف، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد فضلا وليس امرا، حيث بالاشتراك بالتعاليق ديالكم الزوينة كتخليونا اننا نزيدوا لقدام باش نزيدوا نعطيو ونزيدوا نقلبوا لكم ونبحثوا لكم على الشقق. زائد اخوتي اللي عنده اي طلب ديال اي شقه فيما كانت يقولها لنا نرميوها له ان شاء الله في اقرب وقت او نحطوها في القناة في اقرب وقت باذن الله. كنأكد اخوتي ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد، مع تفعيل زر الجرس، مع تخليو لنا شي تعليق زوين بحالكم وشي تفاعل بحالكم زوين بحالكم اخوتي، وخليتكم على خير وفي فيديو قادم باذن الله. bye bye.